الأمي الأمي وعلى آله وعلى آله وأصحابه وصحبه وبارك وبارك وسلم وسلم تسليما تسليما كثيرا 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 عدد عدد كل شيء شيء معلوم معلوم لك لك يا الله. يا الله. سبحان الله سبحان الله الحمد لله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولا حول لا حول ولا قوة ولا قوة إلا بالله إلا بالله العلي العظيم. العلي العظيم. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله عدد خلقه عدد خلقه ورضا نفسه ورضا نفسه وزنة عرشه وزنة عرشه ومداد كلماته. ومداد كلماته. সম্মানিত আজকের এই সিরাত